يا سيف، يا بابا، ايه يا سفاسيف ومالك يا حبيبي؟ انت زعلان ليه؟ عشان عايز اخرج، مفيش فلوس. عايز تخرج ومفيش فلوس؟ يا عيني يا سيف، يا عيني، مفيش خالص فلوس. مفيش فلوس، مفيش خروجه، مفيش سجاير، لنا سودا، مفيش كافيه، مفيش دلع، مفيش بنات، كله خلع، مفيش صحاب، كله ساب. تشكروه؟ مفيش فلوس، مفيش خروج، مفيش سجاير، ليلة سودا، مفيش كافيه، مفيش دلع، مفيش بنات، كله خلع. يا عيني، كله خلع، كله خلع وسابك. ايوه عشان كل ده عشان مفيش فلوس. ماشي يا عم سيف، ما تزعلش. لا لا، افرد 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 وشك وما تزعلش، انا هديك فلوس يا حبيبي. فين؟ ماشي، مش فين؟ عايز الفلوس؟ حاضر، اما اقبض يا حبيبي. يلا باي.